فحص حسين المحمداوي يطلع بالسيارة جول من الدعاميه للدعاميه. احلى جيب شيروكي جراند كومبارس، هاي العلامة كومبارس مال اخوي حسين ابن الكاظمية، وان شاء الله الله يجعله قسمه ابن كرار. فخر الصناعة الامريكية، جيب 4 في 4، يعني تشتغل دفع رباعي. شفته بعينك؟ خوش اخوي كنت تصعد الجبال كلها. كشنات جريد بدون حادث. الضربة ما واصله جوا والله. تدور حق اذا تعوجن زين. والدراج تاج جوا نفسين متقطعه من طلع التاير برا هيك خلع. البي خير يقدم رب العالمين. ارجع خالي، ارجع ابو لبر، ابو لبر. من صيانة شركة الشمبري، أحسن فحص بالعراق للسيارات. تنام رغد مطمئن القلب لأن جاي يفحص فيتر انولد بالجراجات.